وبركاته. كيف حالكم شباب؟ أخباركم؟ احذروا ايش صار. طلعت الدور كل شيء لعبة حزين، أنا حزين قانون. يلا على حال خلاص، ما عاد فيني أعمل دروع وسيف diamond. أنا غبي على ذي القانون يعني. خلاص من بعد اليوم حاخد golden 15 golden apple. ليش أعمل؟ شوفوا بلوكات diamond مطورة، بلوكات diamond مطورة. عجبني عجبني هذا الشيء، بلوكات diamond مطورة. لا مرة عملت bye bye. أنا والله ما حسويه أمك ال iron. هاي المرة لازم أنتبه على غير. لازم أنتبه على غير. صحيح أنا ما قلتلكم ليش إني ما عملت سيف diamond. ما نزلت الحلقة إنه عملت قانون إنه ما فينا نعمل سيف مرة واحدة، يعني تعمل سيف diamond مرة، يعني المرة الجاية انكسر سيفك، ضاع ما رايح ايش صار لك، يمكن صار اي شيء، يعني ما فينك تجيب diamond مثله مرة ثانية. بس عشان الحماس، عشان انكم تتحمسون للسلسلة، ما اني حمللكم. بكرة ان شاء الله اسوي لكم مقطع حلو وعلى رواق، لانه هلا بالليل عم صور مقطع، بس المقطع اليوم حصوره شي يقولوا له، يعني حصوره 10 دقايق، مو يعني بالأكترية إنه حصوره 12 دقيقة، 14 دقيقة، أكتر من 14 دقيقة لا. إيه اتفقنا. وبعد لحظة، إنه بدكم أشياء قولوا لي، يعني بدكم أخبار Minecraft الحديثة، أشياء لا تنزل 2016، يعني قولوا لي. لا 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 تقول خلاص ما في شيء، قولوا لي خلاص، قولوا لي انت وأنا بنزلكم اللي بدكم اياه ان شاء الله. الفيديو كتير صعب، لا يلاقي، لا تخافوا، انت بس قولوا لي، يعني اللي عليكم انت اذا بدكم اي مقطع قولوا لي وانا بعمل. يعني بدكم ضيف اشياء من على بيتي. لحظة شو ها نجيب، لا ما نستحق. صحيح اللي بده يعرف قصة هاي ال monster egg، انه انا هاي كنت عم بعمل هذا البيت، وانا عم بعمله ما انتبهت، فجبت هاي تبعت ال monster egg، بكسرها بتطلع silverfish. جبت 3. اذا يا الله انا كنت حاطة iron، خلينا نشيلها. بدي تبعت ال iron احلى، يعني بلوكات of iron. على اي حال انا حجيب بلوكات of iron. قلت شو معقول بلوكات of iron، بس يلا يلا على اي حال اللي يمكن احتاج شي مرة. لا. وبعد ما هاي نحطهم هون. يلا هلا اللي بده يعرف انه كيف ينزل هذا mod ال redstone، حقولكم باخر مقطع كيف. والله بدي خواريف واكل. لا وين اختفت؟ الله لا يعني بدي كان الله حاليا ما بدي كتير knockback، بدي اياه شوي بس ماني مقتنع بهذا الشي. أنا أزرع بس. هلا الهاي ما له قانون انه فينا نعمله من diamond اشياء، بس ما بدنا نعمله من diamond، نعمله من iron. ليش نعمله من diamond؟ هذا ما نستعمله كتير. انا بالنسبة لي انا عايش هون في كتير انه يمكن يطلع لي كتير seeds. أحيانا يمكن نصور لكم مقاطع فكاهية يجيبها من العالم وصورها، وحقول لكم منين تجيبوها وتشوفوها على الدوام. يمكن انتو حتى انكم تشوفوها بس عندي. يلا انه مشكلة اكسر راح وخشبة. كان عندي كنت اشياء بدي هلا كنت اشياء جمع مرة تانية. كان عند ال bow هلا بالسياسة عن ال bow، انه ال bow فينا نجيبه مرة تانية نفس الشي ونطوره نفس الشي. يعني انه ال bow ما عليه قانون، يعني ال bow بدكن اياه من اي شيء. ايش بدكن؟ شو كنت اعمل صحيح؟ والله نسيت. ايه من هاي، لا نشوف بس من شو نعمل. بس نجيب شوية redstone، معنا ولا حبة redstone والخشب. نجيب البسكوتات لأنه ما عنا كتير. وكيف بنعمل ال redstone torch؟ هذا مثل ال torch العادي. والفرحة بالهاي انك إذا بدك تكسرها أو بدك تحطها ما بتروح، بدك تعمل قدام بيتك، يعني تحط بلوكة redstone شغلة يعني ما بتروح لك. مثلا أنا بدي أعمل، هي بتشغل لك كهرباء. عايشين بترالي يقولوا لي انه كيف هاي بتنقطع عند الكهرباء مثل هون عنا بلبنان. والله انصح اللي عايش بالسعودية، بل بالسعودية انصحه يفكر بالجاي على لبنان. والله انطفى ترى شلون ايش. يلا على اي حال، على اي حال انه صار المقطع 9 دقايق و كذا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون تسوون like وتشتركون في قناتي. كان معكم نجم من قناة نجم الدين، نجم الدين سليمان طبعا. يلا مع السلامة.